منذ انطلاق المباراة. ومرة أخرى أيمن الحرزي باش يكون في التنفيذ مع الصعود كل لاعبي الاتحاد الرياضي المنافس الأول، وربما تأتي بالجديد. الحرزي والهدف الأول للاتحاد الرياضي المنستيري. رائد الشيخاوي بالراس في القائمة الثاني، وأتت بالجديد كرة الحرزي برشا ذكاء، والاتحاد الرياضي المنستيري صنع الهدف من كرة ثابتة. كما قلنا هي الركنية الثامنة للاتحاد الرياضي المنستيري، ما جاش مفتاح الأهداف من الكرات المركزة، جاء من الكرات الثابتة. تقريبا أمامكم صاحب الهدف رائد الشيخاوي، والاتحاد المنستيري حاول بكل السبل فك شفرة حراسة المرمى. أخيرة لدربي الساحل واحد بلاش الاتحاد الرياضي المنستيري. كرة لنور الدين قليب اللاعب الليبي الدولي، كرة هجوم وعكس والتسديد وهدف التعادل. هدف التعادل راقي العواني بالفعل بعد تمريرة ممتازة من نور الدين قليب مع الانذار لراقي العواني في وقت قاتل نجم نقولوا 83 دقيقة لعب. كنت تحكي لي على 27 لاعب، وانا كنت باش نمشي في فكره انه النجم الرياضي الساحلي يحبذ الدقائق الاخيره ويسجل برشا في الدقائق الاخيره. هذا ريناه في المباراه الفارطه امام مستقبل جابس، يلعب مليح في الدقائق الاخيره، خاصه وقت اللي يكون عندك لاعب مهاري ولاعب متميز كيما راقي العواني في العمليه الاخيره. برشا برود الدم في الهدف. شوفوا ساعه التمريره من اللاعب بن معزوز في اتجاه راقي العواني، طلب الكره ذكي برشا في ظهر المدافعين، في ظهر ريان عزوز، وراقي العواني يسجل الهدف. والعمليه كان ينجم يتفاداها، يتحصل على الانذار. نور الدين القليب هو اللي مرر الكره لراقي العواني، دونك لاسيست يحتسب